السلام عليكم. دونك غادي نكملوا لي زيكزرسيس ديالنا ديال لي زيكزامان ليسباس فيكتوريال. دونك شوفوا معايا هاد ليكزامان. دونك قالك اون كونسيدير او هو ار دو اكس. كنا عارفين ار دو اكس هو العدد ديال الحدوديات لي الدوغري ديالهم انفيريور او ايكال اش 2. اي لي فيكتور عندي واحد 4 فيكتور بي 1 بي 2 بي 3 بي 4. لاحظ انهم كلهم حدوديات للأس ديالهم اصغر من او الدوغري ديالهم اصغر من او يساوي 2. السؤال الاول، واش لا فامي ا اللي هي بي 1 بي 2 بي 3 ايتال ليبر؟ واش ليبر ولا لا؟ السؤال الثاني، دوني لا ديمونسيون دو الفيكت ديال ا. السؤال الثالث، لا فامي الاخرى واش ليبر لا ديمونسيون اكسيتيرا. دونك نبداو السؤال الاول. دونك السؤال الاول، هاد لا فامي ا اللي هي اش بي 1 بي 2 بي 3 بغينا نعرفو واش ليبر. غناخدو واحد 3 سكالير الفا، غنمشي نشوف واش الفا بي 1 زائد بيتا بي 2 زائد غاما بي 3 ايكالا 0 2. راه ممكن ديرها حتى بلي ماتريس. الا سيبوزينا انه شي واحد قريتو الماتريس من بعد، راه تشد لي فيكتور تحطهم كولون ديال لا باز كانونيك اكسيتيرا. دونك في لابارتي ديال لي ماتريس راه تنخدموها بلي ديتيرمينون، مي هنا راه تخدم عادي كلهم غادي سوا تحل سيستم سوا تحسب ديتيرمينون. دونك الفا فوا بي 1. دونك عندي بولينوم كتساوي البولينوم نول. شنو قلنا؟ خصهم يكونوا مكتوبين على الشكل القانوني. دونك المرحله الاولى اللي خصك تمشي دير هي تكتبهم على الشكل القانوني. اكس او كاري موان 2 اكس بلس 1 بلس بيتا اش 2 اكس موان 1 بلس غاما اش 2 اكس او كاري ياك تساوي بولينوم نول. دونك هنا غادي نجمعوا اللي كونستانت بوحدهم واللي مضروبين في اكس بوحدهم واللي مضروبين في اكس كاري. دونك الفا لي كونستانت هنا موان بيتا والكونستانت هنا ما كاينش. دونك اللي مضروب في اكس عندي هنا موان 2 الفا، عندي هنا بلس 2 بيتا، وعندي هنا ما كاين والو دونك فوا اكس. واللي مضروب في اكس كاري شكون؟ ايكالا البولينوم نول. اللي مضروب في اكس كاري هنا عندنا الفا، هنا ما كاين والو، هنا عندنا اش بلس 2 غاما. دونك اشنا هي البولينوم؟ البولينوم كتساوي البولينوم نول. ها هي مكتوبه على الشكل القانوني، غتخرجني في واحد السيستم. اشنا هو السيستم؟ لي كويفيسيون كلهم غيكونوا نول. الفا موان بيتا نول، هذا موان 2 الفا بلس 2 بيتا ايكالا 0، و الفا بلس 2 غاما ايكالا 0. غتحل السيستم ديالك بشويه باغ لا ميثود دو غوس. هنايا ممكن تعاود، المهم رد البال ياك، هادي الا نقصناها من هادي شنو غادي، ولا قسمتي هادي على جوج شنو غيولي عندي هنايا؟ تولي عندي موان الفا موان بيتا ياك، موان الفا بلس بيتا ايكالا 0. هنا الفا هنا لا فامي ماشي ليبر بلس 2 غاما ايكالا 0. لاحظ معايا الا جمعت هادي مع هادي شنو غادي يعطيونا؟ 0 ايكالا 0، يعني معادله معوده جوج مرات. دونك 0 ايكالا 0 مشات، هادي زائد هادي 0 وهادي زائد هادي 0. دونك الفا ايكالا بيتا و اش الفا ايكالا موان 2 غاما. دونك هاد السيستم عنده اون انفينيتي دو سوليسيون. جوج المعادلات، هاد المعادله غادا طير وحده، ولاو عندنا جوج معادلات وشحال من مجهول وثلاثه المجاهيل. دونك السيستم عنده اون انفينيتي دو سوليسيون. دونك لا فامي اي اش اي ليي ياك ولا لا؟ يعني ني با ليبر. دونك السؤال راه هاد لا فامي ني با ليبر، يعني ماشي ليي. علاش؟ حيت السيستم عنده اون انفينيتي دو سوليسيون. يعني شنو هي فامي ليي؟ يعني كاينه علاقه بين هادوك لي فيكتور ياك ولا لا؟ وشكون يقول لي كيفاش نقدروا نلقاو علاقه؟ وريناكم الطريقه. دونك هنا شنو هو كدير ملي كتكمل الحل ديال السيستم ديالك؟ دونك ضروري ولا عندنا دابا واحد بارامتر 3. دونك شكون هو البارامتر؟ هنا مثلا غنجرب ندي الفا. دونك اش غيولي عندنا؟ حيت الفا هو اللي معود. دونك بيتا راه هي الفا، وغاما راه هي اش هي موان زان دومي الفا، تيل كو الفا ابارتيان ا ار. ياك لاحظ انه الفا اش ينتمي الى ار. علاش؟ حيت السيستم قلنا عندنا جوج المعادلات وثلاثه المجاهيل. دونك الا بغيتي تلقى العلاقه كتمشي تعطي قيمه لالفا. دونك بوغ الفا اعطي اي قيمه بغيتيها لالفا اللي اختار بعدا من الزيرو. دونك الفا مثلا باش نختزل هذا ندير مثلا الفا ايكالا جوج، الفا ايكالا 2. اش كيكافئ هذا؟ شنو غيولي عندي؟ غيولي عندي الفا هو جوج، بيتا هو جوج، وغاما هي اش هي موان زان ياك ولا لا؟ دونك شنو غنمشي ندير انا من الاول هنا؟ دونك الفا شحال؟ جوج. شنو هي المعادله؟ دونك جوج فوا بي 1 بلس جوج بي 2 زائد ناقص واحد
ناقص بي 3 ايكالا اش ايكالا 0. يعني ها هي العلاقه انه بي 3 راه هو جوج بي 1 بلس جوج بي 2. يعني الا ضربت هذا في جوج وزدت عليه هذا في جوج غتخرج لي هذه. متفقين؟ يعني من الاول كان ممكن تجيبها بالملاحظه. ها هي جرب هذه ضربها شوف المعامل ديال اكس كاري باش نحسبوها بالزربه. هذه المعامل ديال اكس كاري ملي غضربو في جوج زيرو ما كاينش، وهذا غضربو في جوج اش غيولي؟ يولي جوج اكس كاري ياك. ها هي المعامل ديال اكس هذا ملي غنضربوه في جوج اش غيعطينا؟ 4. وهذا غنضربوه في جوج ناقص 4 اكس زائد 4 هي زيرو. ها هي ما كايناش دونك بصح. هذا ملي غنضربوه في ناقص في جوج غتولي ناقص جوج، هذا غنضربوه في جوج غنجمعها تعطينا زيرو. دونك ها هي بصح 2 فوا هذا زائد 2 فوا هذا كتعطينا هذا. دونك لا فامي راه كيفاش دايره؟ راه ني با ليبر. متفقين ولا لا؟ دونك غندوزو لا كيسيون 2. قال لك شنو هو الديمونسيون ديال اش ديال الفيك دو ا. دونك شنو هو بعدا الفيك دو ا؟ الفيك ديال ا راه هو الفيك ديال اش؟ ديال بي 1 بي 2 بي 3. اور بي 3 كيتكتب دلاله بي 2 بي 1، يعني غنحيدوه من الفيكس. ما تشطبش عليه في ليكزامان بحال هكا، لا غتقول ليه اون بي 3 راه هو 2 بي 1 بلس 2 بي 2. اوتوماتيكمون الفيك دو ا غيولي اش؟ غيولي هو الفيكس. وراه وريتكم ديمونستراسيون ديال هادي في لي تاي ديال الاولانيين فيك ديال بي 2. دونك هاد لا فامي هادي اللي هي نسم هادي كيفاش دايره؟ راها جينيراتريس ياك ولا؟ لاحظ معايا شوف هادي بي 1 و بي 2 هذا راه باين ما كيتكتبش بدلاله هذا، ما كاينش شي عدد غضربهم ملي كيكونوا جوج تقدر تعرفها بعينك. دونك راه اي ليبر باينه غتكون ليبر حيت هذا لا يكتب بدلاله هذا. سينو غدير الفا بي 1 بلس بيتا بي 2 ايكالا 0 وغتلقى انه الفا ايكالا 0 وبيتا ايكالا 0. مي الا كان غير دو بولينوم ولا دو فيكتور راه بعينك هذا ما يمكنش يتكتب دلاله الاخر نو سون با كولينيير. دونك راه ليبر. يعني الديمونسيون ديال اش؟ ديال ا ديال الفيك دو ا عفوا الفيك دو ا شحال غيساوي؟ غيساوي لنا جوج. متفقين؟ دونك غادي ندوزو لا كيسيون الثالثه. دونك لا كيسيون الثالثه بحال عالم بوحدو تا هو، غير هو راه اش بي 1 و بي 2 بي 3 راه ماشي لي راه اش؟ راه بي 3 كتساوي بي 1 بلس بي 2، ولكن ما كاينش علاقه مباشره بين بي 1 بين بي 2 و بي 3. يعني هاد الثاني غنتعامل معاه بوحدها عندها حتى علاقه معاه. دونك نفس السؤال غادي يتعاود بالنسبه لواحد لي فيكتور اخرين. شوف واش غتبان لك علاقه بيناتهم، هذوك اللي قالوا لك واش ليبر ولا لا. بانت لك علاقه بلا ما دير السيستم، ما بانتش لك راه غتمشي دير الفا وبيتا. دونك لا كيسيون 3 شنو هو؟ عندنا بي هي بي 1 ماشي بي 1 بي 2 بي 3 بي 4 واش ليبر. دونك شنو نمشيو نديرو؟ سوا هذا الناس اللي قراو الماتريس من بعد وداكشي راه يقدروا يديروها بديتيرمينو يبينو ليبر احسن. دونك شنو قلنا؟ غنمشيو نديرو الفابيت. نقدر نشوف واش غتبان لي شي علاقه بين هذا وهذا وهذا. الا بانت لك نورمالمون ما كنظنش، علاش؟ حيت واحد فيه الاو كاري وهذا دونك ما غاديش يتختزل لك الاو كاري مع هذا. دونك هنا مرشح انه لا، ولكن هذه الا ضربناها في جوج ما تعطيناش هذه. دونك هنا ما عنديش شي ما تبانش لي ملاحظه مباشره. غنمشي نحسب. دونك الفا بي 2 زائد بيتا بي 3 زائد غاما بي 4 ايكالا 0 2. شنو كيعني هذا؟ انه الفا فوا بي 2 شنو هي؟ الفا مضروبه في 2 اكس موان 1 بلس بيتا مضروبه في بي 3 اللي هي 2 اكس كاري بلس غاما مضروبه في اش في 2 اكس بلس 2 ايكالا البولينوم نول يكافئ اش. نعملو نكتبوها على الشكل القانوني لي كونستونت. كاينه موان الفا. هنا واش كاين شي كونستونت؟ ما كاينش. كاينه بلس 2 غاما اللي مضروبين في اكس. شنو كاين هنايا؟ موان الفا وهذه زائد 2 غاما ياك ولا لا؟ اللي مضروبين في اكس كاري ما كاينه حتى وحده، كاينه غير 2 بيتا اكس كاري ايكالا 0. دونك يكافئ ها هو السيستم ديالنا. دونك موان الفا بلس 2 غاما ايكالا 0. بولينوم كتساوي البولينوم نول كيعني لي كويفيسيون خصهم يكونوا كلهم زيرو. هذا زيرو اللي مضروب في اكس ايكالا 0 بلس 2 غاما ايكالا 0. او هنا عندي شي حاجه ماشي هي هذيك. دونك اللي مضروب في اكس شحال عندنا هنا؟ هي غلطت هنا. هذا راه 2 الفا اللي مضروب في اكس. عندي هنا 2 الفا ياك، وهنايا عندي 2 غاما. 2 غاما كال هذيك. واللي الكونستونت عندي موان الفا وعندي بلس 2 غاما. اللي مضروب في اكس عندي 2 الفا وعندي 2 غاما، واللي مضروب في اكس كاري عندي غير هادي. دونك صحيح. دابا هنا لا، هادي راه 2 الفا بلس 2 بيتا
حيت لا فامي راه ليبر. دو بي إيكالا زيرو، هانتوما غتشوفو. دونك بيتا إيكالا زيرو. هنايا هادي راه هي ألفا بلس غاما، وغدير ال دو تقسم على جوج غتولي ألفا بلس غاما إيكالا زيرو، وغدير ال دو بلس ال أن. هادي زائد هادي هي زيرو، هادي زائد هادي، دونك 3 غاما إيكالا زيرو، وموان ألفا بلس 2 غاما إيكالا زيرو. دونك يكافئ أنه اش بيتا كتساوي زيرو، غاما كتساوي زيرو، وكذلك ألفا إيكالا زيرو. دونك لا فامي بي اي ليبر. ولا كانت ليبر شحال في نظركم هذيك لا كيسيون اللي من بعد منها الكادر ديمونسيون الفيك ديال اش ديال بي شنو هو الفيك ديال اش ديال بي 2 بي 3 بي 4 ياك ولا لا؟ دونك هاد لا فامي هادي بي راها كيفاش دايره؟ راها ليبر اي جينيراتريس حيت كاينه وسط الفيكت ياك ولا لا؟ يعني انها باز دو الفيك ديال بي، يعني الديمونسيون ديال الفيك ديال بي شحال فيها من الفيكتور 3. دونك ديمونسيون ايكالا 3. متفقين؟ وبقى لينا السؤال الاخر قال لك ديتيرميني لي كوردوني. لي كوردوني هو المعادلات ديالو في واحد لاباز. ركزوا معايا كيفاش غنديروا. دائما الالجبر كنقولوا دائما انه شنو هو سواء غنحسبوا لي ديتيرمينون سواء كتلقى راسك كتحسب فاش في لي سيستيم. دونك لا كيسيون 5 قال لك بي اش كيساوي. هذا نقدروا نخدموه بلي ماتريس كذلك، اللي كاين اللي ما كيكون ما قاريش لي ماتريس. دونك بلي ماتريس كيخرج سريع الحساب كله كندير. مي حنا دابا غير في لي زيسباس فيكتوريال، يعني ما كنسيبوزي انك ما قريتيش لي ماتريس بوحدهم. دونك كنقراو غير ليسباس فيكتوريال، وغنشوفوا من بعد منه لي زابليكاسيون لينيير. في لي زيكزارسيس ديال لي ماتريس غيبان لك الطرق مختلفين شويه. دونك بي 2 اكس اش كيساوي 4 اكس او كاري موان 2x موان 2. شنو قال لك هنا؟ قال لك ديتيرميني لي كوردوني دون لا باز بي. شنو هي لا باز بي؟ بي شناهي؟ هي بي 1 بي 2 بي 3 بي 4 ياك ولا لا؟ دونك راه كانوا عارفين هما انه مسبقا انه هذيك بي راه غتلقاها باز ياك ولا لا؟ دونك شوفوا معايا هنايا هاد لا باز. اشنو هو لي كوردوني ديال الفيكتور؟ يعني كوردوني ديال الفيكتور يعني بي غيتكتب بدلاله هاد لا باز. اشنو هو؟ يعني غيكون هو عباره عن الفا بي 2 بلس غاما بي 3 بلس بيتا بلس غاما بي 4. هاد الفا وبيتا وغاما، الفا بيتا غاما هما لي كوردوني ديالو، لي كوردوني دو اش دو هاد بي فين في هاد لا باز دون لا باز اش بي. كيفاش كتلقاهم؟ كتحل السيستيم. دونك شنو هو بي؟ عاود كل واحد ديال دائما بولينوم كتساوي بولينوم بالشكل القانوني تخرج في السيستيم. دونك 4 اكس كاري موان 2 اكس بلس 2 موان 2 هنايا ايكال الفا فوا بي 2. شنو هي بي 2؟ هي 2 اكس موان 0 بلس بيتا بي 3 هي اش؟ هي 2 اكس كاري بلس غاما بي 4 هي 2 اكس بلس 2. وغنلقاو قبل ما ندوزو للسيستيم ما دوش السيستيم تتكتب بالشكل القانوني. نقدر نقلب هادو بلايصهم. دونك شنو هو الكونستون ديال هادي؟ هي موان الفا ياك ولا لا؟ الا كان غنلقاو موان الفا بلس 2 غاما بلس اللي مضروب في اكس 2 الفا بلس 2 غاما مضروبه في اكس اللي مضروب في اكس كاري شنو هو 2 بيتا اش اكس او كاري ايكالا الكونستون ديال هادي هو موان 2 اكس بلس 4 اكس او كاري. بولينوم كتساوي بولينوم، دونك لي كويفيسيون غيكونوا ايكو. دونك الكونستونت شنو هو موان الفا بلس 2 غاما كيساوي الكونستونت هو موان 2 اللي مضروب في اكس 2 الفا بلس 2 غاما كتساوي اش؟ كتساوي موان 2 اللي هذا بيتا 2 بيتا اللي مضروب في اكس كاري 2 بيتا كتساوي 4. دونك هنا ساهله هذه بيتا راه هي اش؟ هي 2. هنا نقدروا نقسموا على 2 تولي الفا بلس بيتا ايكالا موان 1 وموان الفا بلس 2 غاما ايكالا موان 2 ونجمعوا هذا مع هذا. دونك شنو غادي يكون لي عندنا؟ هذه نخليها كيف ما هي موان الفا بلس 2 غاما ايكالا موان 2. هذه زائد هذه زيرو، هذه زائد هذه هي 3 غاما. دونك 3 هذه راه الفا بلس اش غاما تقسمنا على 2. هذه زائد هذه زيرو 3 غاما، وهذه زائد هذه هي ناقص 3 وبيتا راه هي 2.
دونك يكافئ انه اش بيتا كتساوي جوج، غاما كتساوي اش هي موان زان، ولا طلعتي الفوق غتعطيك الفا ايكالا موان دو. هادي الفا نجيبها هنايا، دونك نجيبو الفا هنا ونديو الاخرين، هي دو بلس دو غاما ياك. هادي نجيبها هنا هي هاديك صحيحه. دو شحال؟ دو موان دو، دو بلس موان دو زيرو، هي زيرو. دونك لي كوردوني ديالو شنو هو؟ دونك هاد بي شنو هو؟ زيرو فوا بي دو بلس جوج فوا بي تخوا موان بي كاتر. دونك جرب بصح واش جوج ضربها في بي تخوا موان بي كاتر واش تعطيك هذا ولا لا. دونك جوج غنبداو المعامل الاول بي تخوا، الكويفيسيون هذاك الكونستونت ما كاينش هنايا. دونك جوج زيرو زيرو نقص منها الكونستونت ديال بي كاتر ناقص جوج، ها هي ناقص جوج. سير اللي في اكس اللي مضروب في اكس، اللي مضروب في اكس هنا جوج. دونك هنا هادي غتضربها في زيرو، ما كاينش اللي مضروب في اكس. جوج في زيرو نقص منها جوج، هي ناقص جوج، ها هي. وهنا ناقص بي كاتر ياك. فينا هو شنو قلنا عاوتاني؟ اللي مضروب في اكس كاري. دونك اللي مضروب في اكس كاري عندنا هنايا ما كاينش، دونك زيرو ناقص اللي مضروب في اكس كاري هنا هو اش؟ بلاتي عفوا فين بي 3 ها هي. دونك نضربوها في جوج، جوج 4 اكس كاري هي هذيك، ونقص منها هذيك اكس كاري ديالها زيرو. دونك هي هذيك صحيحه، انا متاكدتش منها. دونك صحيح هادو هما لي كوردوني ديالو. دونك ها هو اكزامان اخر اللي شفنا فيه. الهدف ديالي انا هو تعلمت كيفاش كنتعاملوا مع لي زيسباس فيكتوريال اللي فيهم لي بولينوم او لي فونكسيون اللي غنشوفوها في لا فيديو الماجي.